السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح. هذا الفيديو جديد يعني كومبليمونتير الفيديو الأول اللي قدمت لكم على طريقة تسجيل للقرعة الأمريكية 2022. دونك مرحبا بكم. اليوم إن شاء الله نشرح لكم يعني طريقة سريعة وسهلة جدا باش تدفعوا بها أو تعملوا بها صورة نيميريك باش تدفعوا الطلب ديالكم للقرعة الأمريكية. دونك وصلوني بزاف التعاليق على قبل الصورة، لأن الناس باغيين يعرفوا يعني كيفية عمل واحد الصورة صحيحة وبطريقة ما تتكلفش يعني تقنيات كبيرة بالفوتوشوب ولا إليستريتور. بالرغم من أن الفوتوشوب يعني بين قوسين ولا إليستريتور غير بوغ كوبي لا فوتو إلى أمكان، يعني ما خصكمش ديروا دي غوتوش دو فوتو، يعني ما يمكنش دير دي فون بلون ولا تغوتوشيو لا فوتو تاعكم يعني في لابو ولا في لي زيو ولا شي حاجة. يعني il faut éviter ça. ما خصكمش تقيسوا لا فوتو تاعكم، يعني سي دي ماشي دي كونساي، سي انتردي. سي انتردي لا درتي دي روتوش سافا ايتر ريفوزي، يعني مكتوبه في الويب سايت غادي نوريها لكم باش تثقوا مزيان. سينو بالنسبه للتعاليق اللي وصلوني عاوتاني هو مثلا ما تدوش لكم لاباج الثانيه في طريقه التسجيل. دونك طريقه التسجيل راه كما شرحت لكم في الفيديو. الا كملتوه يعني كامل، بعض الاشخاص ما تيكملوش لا فيديو تيطرحوا ليا الاسئله وانا ديجا جاوبت على دوك الاسئله في الفيديو. دونك الله يخليكم شوفوا لا فيديو كامل باش تقدروا تفهموا وتعرفوا يعني جميع التفاصيل اللي شرحت، باش ما تبقوش تسولوني الاسئله اللي ديجا انا شرحتها. ومرحبا بكم، عندكم شي اسئله ما شرحتهاش ولا بغيت دي كومونتير ليا انايا، مرحبا بكم. وتنشكركم على التشجيع تاعكم، يعني هذا تيزيدني غير تحفيزا باش نزيدكم فيديوهات لاحقا ان شاء الله. دونك اليوم غادي نشرح لكم يعني الطريقه الصحيحه كما قلت لكم. ما تحتاج تكون عندك تقنيات عاليه باش دير التصويره تاعك يعني بطريقه صحيحه. ولكن لا كنتي ماشي اليز، ما كنتيش مرتاح باش دير التصويره تاعك وعندك تخوف، يعني تنصحك تقدر تمشي عند الفوتوغراف تاعك باش ياخذ لك التصويره بروفيسيونيل. غير هو ما يقيسش لا فوتو، يعني ما يديرش لي غوتوش فوتو، يعني اكد عليه ما يقيسش لي فوتو. وهو راه عنده ديجا المقاييس، سواء يعطيها لك تجيبها نوريك لا سوليسيون انا نشرحها في لا فيديو ونوريك كيفاش تكوبي لا فوتو، كيفاش تخرج منها دوك المقاييس اللي طالبين في الديفي لوتري، ولا هو يقادها لك اذا عنده المسائل ديالو راه يقادها لك. دونك خليكم معايا نشرح لكم ايتاب باغ ايتاب. يقدر يكون الفيديو شويه طويل، مي غادي نشرح لكم جميع الشروط باش تعرفوا. يعني بزاف الاسئله وصلوني بغيت نجاوب بالديتاي شي شويه باش تعرفوا، باش ما تغلطوش وباش تعرفوا جميع المعلومات في الصوره تاعكم. يلا خليكم معايا ندوزو الكمبيوتر ونشرح لكم ايتاب باغ ايتاب. مرحبا بكم. دونك اخوتي ملي دخلنا الويب سايت ديال طريق النجاح المدونة، غادي خليت لكم جميع المعلومات عن طريق التسجيل. وميم طور خليت لكم لتحت يعني في لاباج، دخلوا لاباج غتلقاو جميع المعلومات على الصورة، يعني كيفية التقديم، غالبية الأخطاء، وجميع المعلومات على الصورة بالعربية، يعني الصورة الشخصية اللي تقدروا تفعلوا. وخليت لكم يعني دي ليان باش تمشيو تشوفوا هادشي في لو سيت اوفيسيال. دونك كيف ما وريتكم ها هي الصورة تقريبا المقاييس ديالها، وهما لي ليان باش تقدروا تمشيو تشوفوا يعني بلوس دانفورماسيون. مثلا غادي نمشيو للويب سايت اوفيسيال ديال الحكومة الأمريكية، غادي نلقاو هاد لو ليان هذا، نخليه لكم حتى هو في صندوق الوصف. دونك بالنسبة للصورة، الصورة خصها تكون اون كولور يعني بالألوان. لا طاي ديالها يعني في لاطيط غادي نشوفوا هذه من بعد. بالنسبة لي ديمونسيون قال لك بالنسبة صورة جديدة يعني مأخوذة 6 شهور هذه قبل، يعني ما تكون الصورة قديمة. لو فون يكون فون اوني بلون يعني بالابيض ولا بلون كاسي، يعني اللور تاع التصويره تاعك. وتكون انت تشوف ديريكتومون في لاصاط ديال الكاميرا. ما ديرش دي زيكسبرسيون، يعني تكون نوتر، ما تكونش تضحك ولا مقلق، ولا تكون عادي، ما تكونش التصويره تكون عاديه في البروفايل تاعك. بالنسبه لي فيتمون نورمال اي كوتيديان، يعني قميجه ولا تيشيرت شي حاجه نورمال. بالنسبه لي زونيفورم، يعني بالنسبه لتو سكي ريليجيو ولا واحد اللي عنده مثلا قال لك سي الا كانوا سي بورتي كوتيديانمون دونك سي اوتوريزي. بالنسبه لو شابو ولو كوفر شيف، لي شيفو لي راسين سي سون بورتي كوتيديانمون. يعني بالنسبه للناس اللي مديرين الخمار ولا الحجاب،
والزيف دونك سي اوتوريزي الا كان كوتيديانمون تدير الزيف، مي هو غير خصك تبيني الملامح ديالك، يعني ما تغطيش الملامح ديال الوجه تاعك. بالنسبه لي زيكوتور لي زاباراي مان ليبر وداكشي ديال لي زيكوتور يعني مي سون با اكسبتي. لي لونيت نضادر ما بقاوش اكسبتي سوف الا كانت شي كونتراديكسيون و عندك شي حاجه ميديكال يعني بروفي بار طون ميدسان، مي سينون سي با اكسبتي، يعني تتحيد لي لونيت تاعك يعني باش ما تضرقش لي زيو، يعني هما خصهم يضروا يشوفوا لي زيو تاعك. تو سكي اكسيسوار مثلا هذوك لي لونتي ديال العينين هادوك تما سي با اوتوريزي. دونك هادو كاملين سون با اوتوريزي. انا قلت تقريبا هاد لا بلوبار الناس اللي تيسولو غتلقاوهم في هاد الويب سايت. غنزيد نشرح لكم عاوتاني اون ديتاي. بالنسبه لي زيكزيجونس ديال لا فوتو نيميريك، دونك كيف ما تتشوفوا هنايا exigence supplémentaire pour le programme ديال ديفي. دونك تنأكد لكم بان لا فوتو خاصها تكون فورما جي بيغ ماشي بي ان جي، لان بي ان جي تتكون ترونسبارونت في الخلف تاعها، دونك تكون جي بيغ. حاولوا ديروا لونغيسترمون فورما جي بيغ. عقلوا على هذه النقطه مهمه جدا، جي بيغ، باش ما تعاودوش تسوليني في اسئله بحال هذه في الكومونتير. بالنسبه لا طاي ديال لا فوتو يعني لو بوا ديال لا فوتو ما يفوتش 240 كيلو اوكتي. يعني نتوما ملي ديروا كليك دغوات سور لا فوتو وتلقاو لو بوا ديال لا فوتو ما تفوتش 240 كيلو. مثلا سيبوزون فاتت 240 كيلو، تتحلها في برنامج بانت وتتعاود تصوفغارديها. ما تتقيسهاش، غير تتعاود تصوفغارديها تينقصوا الكيلوات ديال لي زوكتي. دونك هذه طريقه سون اسيست تنديرها مره. دونك غير تحلوها في برنامج بانت ولا برنامج ديال التصاور اللي سميتو بانت، راه معروف تيجي باغ ديفو في لي زورديناتور. سوفغاردي لا فوتو غتلقاها نقصات في لو بوا فورما جي بيغ. بالنسبه لا هوتور لا لارجور غنشوفها في لي ديمونسيون بالتدقيق 600 بيكسل على 600 بيكسل. دونك مينيموم راه تقدر تمشي بها حتى ل 1200 بيكسل على 1200، مي حاول انت دير 600 بيكسل على 600 بيكسل. حاجه اخرى لا ريزوليسيون، الناس اللي تعرفوا شويه في لا فوتوغرافي وهذا لا ريزوليسيون 300 بيكسل ضروري ما تلقاوها كيلكو بار ملي تكونوا تسجلوا لا فوتو تاعكم سوا بلاباري فوتو سوا يعني اباري فوتو بروفيسيونيل سوا بلاباري سيلولار تاعكم موبيل يعني التليفون تاعكم. ملي تبغيو تسجلوا لا فوتو يعني من بعد ما تدخلوها لورديناتور ملي تخدموا على لا فوتو غديروا لا ريزوليسيون 300 بيكسل. باغ ديفو راه تكون 300 بيكسل، مي الا كانت 150 ولا 100 حاولوا تردوها 300 بيكسل. بالنسبه للناس اللي تيديروا عاوتاني سكانير، مثلا عندك واحد التصويره عندها ما خصهاش تكون عاوتاني قديمه، لان قال لك التصويره تكون جديده ما فيتاش 6 موا من الاحسن يعني. دونك ملي دير لا لونجسترومون فيا هذاك السكانير تاعك ديال لا فوتو تاعك غدير 300 بيكسل ما ديرش 150. يعني هادو نقاط مهمه خصكم تعقلوا عليها، عقلوا هاد النقاط مهمه جدا. على اي النقطه الثانيه اللي هي من بعد ان شاء الله ما يجيكم يعني تربحوا في القرعه وتكونوا محظوظين باش ان شاء الله تمشيو لامريكا. هاد لا ميم فوتو اللي صيفطتوا ليهم غتامبريميوها في واحد لو بابي تاع الفوتوغراف ديالكم وامبريميها لكم في واحد لا كاليتي ديال البابي تكون مزيانه اللي معروفه عند لي فوتوغراف، تكون لا ميم فوتو يعني باش ايفيتي. راه قال لك هنا يعني خصك تكون فوتو ايدونتيك ا لونتروفي باش تجيبها معاك. وتجيب جوج يعني جوج فوالا تجيب جوج فوتو سي لا ميم طاي تاعها سي لا ميم شوز. دونك غديها معاك باش امبريمي. دونك على اين voulez-vous prendre la photo vous-même قال لك تقدر تاخذها يعني vous-même même si انت نو ريكوموندو ديوتيليزي ان سيرفيس دو فوتو بروفيسيونيل يعني الفوتوغراف تاعك، ولا بغيتي تاخذها بوحدك تقدر تاخذها بوحدك ماشي مشكل. وهنايا عطيكم واحد لوتي اللي هو زوين بزاف. دونك هاد لوتي هذا تيخليكم باش تشوفوا يعني لي ديمونسيون ديال لا فوتو تاعكم واش داخله في هاد الكاباري ديال لا سيلوات انا نشرحه لكم ولا ما داخلاش، تتخليكم تشوفوا لي ميزور ديال لا فوتو واش درتوهم مزيان ولا لا. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم وليدات صغار، هذا سؤال تيطرح بزاف. الناس اللي عندهم وليدات صغار
دونك اول اسيس هو تقدر تكوشي في واحد ان دغا بلون ولا ان لي، شي ماطلة بيضا، وتحطو على اساس باش ما يتحركش، يعني الوجه تاعو يكون فاس للكاميرا وما يكونش حاول ما يشدش عيني، ويكون او سونتر ديال لاباري فوتو ديالك باش تصورو، ولا التليفون تاعك. المهم تكون غير يكون ليكليراج مزيان. حاولوا ديما تصوروا في النهار، ما تصوروش في الليل. ما تحاولوا تيفيتيو لومبر، يعني هذاك الخيال اللي يكون اللور ديال التصويره، حاولوا تيفيتيو. دونك ديما صوروا في النهار الاشعه الشمس ناتوريل ديال الله. ديروا خاميه بيضاء، ديروا زيف ابيض، ديروا مثلا يعني ماطله بيضاء، وحطوا لو بيبي تاعكم ولا سياج اوتو. الناس اللي عندهم سياج اوتو تاع هو دير فيه واحد اللور تاع السياج، يعني الوسط تاعو دير فيه واحد مثلا دغا بلون، يعني شي زار ابيض، وحط لو بيبي وصورو. حتى هي راسي اكسبتابل، هما شارحين لي زاستيوس هنا بور لي بيبي. وحتى لي زونفون، يعني كاين لي زونفون اللي متيبغيوش يتصوروا تيعياو وهذا، دونك حتى هو تقدر تنعسو في الارض على شي مطلة مثلا بيضاء، وتاخد ليه التصويره ديالو. دونك جيسبر نكون فتكم بالنسبه لي بيبي. بالنسبه لشونجمون دابارونس، دونك الناس اللي مثلا داروا شي عمليات تجميل، يعني خصهم ياخذوا تصويره جديده. الناس اللي وقعوا في يعني عندهم بدلوا دي تاتواج ولا حيدوا شي حوايج، يعني دي غادجيت اللي كانوا في وجههم بيرسين ولا هذا، تما يعاودوا التصويره. الناس اللي مثلا طيحوا بزاف لو بوا تالمو ما بقيناش نعرفوهم شكون هما، دونك تما يعاودوا التصويره. وفوالا، يعني اي ترانزيسيون اللي دارت في الجسم تاعك وما بقيتيش تتعرف هذاك الانسان، يعني من الاحسن تعاود تصويره. الحالات اللي ما تتعاودش فيهم تصويره هو مثلا الدري الا كبر، مثلا كان عمره 16 عام وكبر وهذا، دونك هذاك الشيء نورمال، يعني بيولوجيك. ما تتاخدش تصويره جديده، لان لا فييس كما قال لك ناتوريل ديال الدري لونفون تاعك، ماشي مشكل. ولا مثلا بدلتي لا كولور ديال لي شوفو تاعك ولا لا بارب، يعني ما كانش عندك اللحيه ولات عندك اللحيه، ماشي مشكل. ولا مثلا كنتي مصبغه شعرك سيداتي سادتي، ماشي مشكل. دونك صباغه الشعر، لا بارب، اللحيه، هذا الشيء ماشي مشكل. فوالا هادو هما لي زيكزيجونس. يعني هادشي راه كاين في السيت، الموقع يعني الرسمي ديال الغوفرنمون ديال الامريكي. دونك تقدروا غنخليكم الرابط تعاودوا شوفوهم باش تاكدوا. انا شرحت لكم في لا فيديو باش الناس اللي تتفضل تسمع هادشي كو تقرا هادشي، يعني هذا هو لافونتاج ديال اليوتيوب، الناس تتفضل تسمع كو تقرا. تاني حاجه غنمشيو ليها لا فوتو. قلت لكم غنشرح لكم لي ديمونسيون كيف ما تيبان لكم هما هادو. يعني كيما تيقول لك لا تيت بلان دي هو دي شوفو جوسكا هاد لو با دو مونطون هنايا، ويكون لا تيت سونطري هاد لا تيت في لا فوتو، او ميم طون تكون نوتر، يعني ما نديرش شي غريماس ولا شي حاجه. دونك هادشي لي ميزور كاملين تقدر ما فهمتي، يعني بلا ما تعرفهم ماشي مشكل. دابا نوريك واحد لا بريزونطاسيون ديال واحد لوتي اللي يعاونكم باش تيفيتيو نتوما هادشي كامل عبر ليا من هنا لهنا، ولا من الناس اللي ما يعرفوش يعبروا هادشي. مي هما لي ديتاي د فاصون كاينين هنا بالمليمتر. الناس اللي ما تعرفوش البوس، يعني تو سكي مليمتر متريك، هما كاينين هنايا لي ديمونسيون. الناس اللي باغيين يديروا هادشي عندهم شويه تكنيك في فوتوشوب ولا هذا، يقدروا يديروا هادشي بوحدهم. الناس اللي ما عندهمش لا تكنيك ديال هادشي، غادي نشرح لهم دابا واحد لوتي اللي يعاونهم. عقلوا معايا على هاد لوتي اللي قلت لكم، اللي حتى هو نوريه لكم دابا، لانه تيطلب ادوبي فلاش بلاير. غنوريكم كيفاش تانستاليوه وكيفاش تخدموا به. نمشيو دابا لاباج 3 اللي هي فوالا هادشي ديجا شرحتو. مثلا هاد لي زيكزامبل ديال لي فوتو هما كاينين في واحد، حتى هما راه كاينين في نفس الموقع. يعني غادي تشوف هنايا مثلا تو لي كا لي بوسيبل ولي كا ماشي بوسيبل، مثلا لي لونات. دونك ندوزو مثلا مرحله اللي هي عن طريق اللوتي اللي غنشرح لكم. دونك اللوتي اللي غنبريزونطي لكم اليوم هو هاد السيت هذا، سميتو باسبور فوتو اب. هاد لاباج هادي فريمون ماجيك. الناس اللي ما تعرفوش، يعني ما عندهمش تقنيات باش يدخلوا الفوتوشوب ويديروا هذيك لا كوب ولا إليستراتور ويديكوبيو ليماج، هاد لوتي هذا تيدير لكم غراتوي بعدا، سي زعما فابور، ما تخلصوا حتى شي حاجه. اول حاجه لان كاين دي زوتي اللي تخلص فيهم فلوس، مثلا كاين هذا اللي تخلص فيه الفلوس سميتو فيزا فوتو، تتخلص تقريبا شي 7 اورو
باش هو يصايب لك تا هو لا ميم شوز لا فوتو تتكون بروفيسيونيل. مي هاد لوتي غنشرح لكم سي غراتوي، يعني غراتوي. الا بغيتي دير ان دون تقدر دير ان دون تتعاون معاهم، الا ما بغيتيش ماشي مشكل. دونك باسبور فوتو اشنو تتختار هنايا؟ دونك في الاول تيعطيك مثلا تيقول لك اش من فيزا اطلبها، اللي هي امريكان مثلا باسبور ولا فيزا هي 2 انش على 2 انش اللي هي 600 بيكسل على 600 بيكسل. دونك تنختاروا هذا لو شوا هذا. دونك ملي تنختاروا هذا لو شوا 2 انش على 2 انش، الا مشيتوا هنايا تلقاو واحد المعلومات اللي ضروريه خصكم تحترموها قبل ما تدخلوا التصويره تاعكم، اللي هي الفون يكون ابيض، ها هي وايت باك جراوند. من بعد 600 بيكسل مينيموم، على الاقل تكون 600 بيكسل على 600 بيكسل، ديما تكون فورما كاري ولا تقريبا 800 بيكسل، ولا المهم اكثر من 600 بيكسل على 600 بيكسل من الاحسن. او فورما جي بيغ من الاحسن، جي بيغ ولا بي ان جي، مي من الاحسن جي بيغ ولا بي ان جي، هو غادي يحول عليك جي بيغ تفاصون. ما ديرش بي دي اف وما ديرش دوكيمون وورد ولا شي حاجه اخرى، يعني جي بيغ ولا بي ان جي. دونك غادي نختصر لكم، غادي نوريكم مثلا واحد نختار واحد التصويره كمثال لهذا الشخص هذا. دونك تناخذوا التصويره تاعو مثلا هي هذه. دونك شفت، دونك هذا لو سيت يعطيك لو غاباري اللي هو هذا الغاباري، خصك تدخل كيف ما تتشوفوا هنايا التصويره تكون داخله في الاطار ديالكم هنايا، في هذا الاطار هذا، ما تكونش خارجه من الاطار، ما تكونش عاوتاني انكليني شويه بحال هكذا خارجه شويه، وما تكونش انكليني بحال هكذا، يعني انكوريكت ما تكونش مقبوله. خاصها تكون في هذا الاطار الدائر. يلا ولا نخدموا عليه دابا. حاجه اخرى، الناس اللي باغيين يزوميو دوزوميو غير بلا غولات ديال لا سوري، يعني تتزومي وتديزومي بلا غولات. وحاجه اخرى، هو هذا الخط الرمادي خصو يكون في العينين، هذا الخط الرمادي هنايا خصو او اي زون، يعني يكون فيه العينين. مارش يعني ساهل، يعني تحاولوا تدخلوا ليماج تاعكم بحال هكذا، تكبروا بلا غولات، تصغروا بلا غولات، يعني بلوس موان كيف ما بغيتو. وحاولوا تحترموا لي زيو يكونوا هنا داخل في الاطار الكري، مثلا بحال هكذا شويه بحال هكذا، حتى تدخل كلشي تقريبا، مثلا بحال هكذا. انا تيبان لي الودنين داخلين، اما العينين هنايا، الراس تقريبا هو داخل كامل. دونك هذه تقريبا، دونك هذه طريقه لو فون ابيض كيف ما شرحنا. صافي دونك هادشي كامل دونك مزيان. دونك تندير فينيش بوزيشن، من بعد تندير داونلود ايماج. دونك تنكليكي على داونلود ايماج، تعطيني، غادي نمشي نوريكم لا فوتو. ها هي لا فوتو، فوالا. دونك هو ديجا كوباها وعطاني لي ميزور اللي هما هادوك اللي باغين في ديفيلوتري. دونك هذه هي لا فوتو ديالي. باش نتاكد بان هاد لا فوتو ديالي مزيانه، جبت لكم واحد الويب سايت اللي هو توا رائع ومجاني باش تقدروا تشوفوا لا فوتو تاعكم واش تحترم المعايير ديال ديفيلوتري ولا لا. دونك هذا الويب سايت سميتو fr.develotery.me. غنخلي لكم توا الرابط في لاباج ولا المدونه ديال طريق النجاح، وادخلوا غتشوفوا مثلا ملي تخدم لا فوتو تاعك، غتجي تكليكي هنا شارجي اون ايماج. ملي تدخل هاد لو ليان هذا لاباج هادي، غادير شارجي اون ايماج، غتمشي تختار الصوره تاعك وغتسنى واحد شويه. غنخلي نتسنى واحد شويه باش يفيريفي ليا. فوالا. دونك كلشي عطاه ليا بالاخضر. الا عطاني شي حاجه بالاحمر صافي دير راه ما احترمتش قوانين ديال الصوره اللي طالبين. دونك لا طاي ديال الفيشي، لا طاي اون كيلو اوكتاي كوريكت، يعني قل من 240. لا هوتور لا لارجور اللي هي كوريكت. لا طاي دو لا تيت اي كوريكت، يعني مزيانه. لي زيو كاينين في البلاصه اللي مزيانه بارابور لو با ديالها. و لو فون سومبل بون، لو فون يعني ابيض. ولا بغيتو تزيدو تاكدوا عاوتاني، اختاريت لكم واحد الويب سايت باش تاكدوا تا هو تزيدوا تاكدوا من المعلومات والصحيحه. دونك غادي ندخلوا للويب سايت اللي هو جرين كارد فوتو تشيك. غنخلي لكم الرابط تا هو في المدونه اللي هي لاباج ديال القرعه الامريكيه. كما تيبان لكم ابلود، غنختاروا ليماج اللي خدمنا فيها في اللوتي الاول،
غادي نمشيو نابلوديو ليماج ديالي اللي هي هادي. فوالا تسنيت واحد شويه غادي يعطيني لا فوتو. فوالا قال لك فورما كاري دونك مزيانه. ها تتحترم المعايير 600 بكسل على 600 بكسل دونك مزيانه. ما ديباسياش كيلو اوكتي 240 كيلو اوكتي دونك مزيانه تحترم. دابا جي بيغ اللي هما طالبين مزيانه. و لو فون بلون. دونك هادو هما المعايير اللي طالبين في الصوره. من بعد ندير باسي واحد لا فيريفيكاسيون سويفونت. ندير باسي لا فيريفيكاسيون. تيسولني هنايا تيقول لك واش العينين واش كاينين في هذا الخط الاحمر. غنقول ليه وي لانهم كاينين هما داخلين في الخط في هاد لا زون اللي حمراء. غنكتب ليه وي. من بعد غادي يقول لي واش غليسي هاد لا بارتي فيرت حتى الاخر تاع الصوره مثلا هنايا. وثاني حاجه واش هاد لو مونطون داخل هنايا في الاخضر في هاد لا زون خضراء اللي هي هادي. دونك كنكتب ليه وي. هنا غادي يسولني بعض الاسئله كما شرحت لكم بالنسبه للشابو ولا بالنسبه لاي حاجه اللي واش مديراه في الصوره ديالي. غنكتب يقول لك واش اسكو بور دي ريجون لا بيرسون سور لا فوتو بورت ان شابو ou tout autre qui n'est pas porté en raison de croyance religieuse. Donc نكتب ليه non. La personne regarde la caméra en face. نقول ليه oui لأنه تيشوف en face. l'arrière plan واش lumineux و ini عنده la même couleur يعني أبيض ولا بلون كاسي. نكتب ليه oui. la personne sur la photo واش باينه ظاهره مزيان oui. بالنسبه لا بيرسون واش عندها دي لونات ولا لا. نكتب ليه non. ولا شي كوفر فيزاج شي حجاب اللي مدرق ليه شويه عينيه ولا هذا. نكتب ليه non. واش لا بوش فيرمي. نكتب ليه وي اللي فيرمي. واش كاين الخيال ولا لومبر ديال شي حاجه في ليماج يعني في الصوره ديالك ولا يعني هنايا تقريبا في الصوره ديالك ما كاين حتى شي خيال. دونك نكتب ليه ولا في لاغيير بلون. نكتب ليه نو. ليماج ا ايتي ديفورمي يعني ما يمكنش ديفورمي ليماج يعني تجبدها يعني خص يكون داكشي بروبورسيونيل. نكتب ليه نو. est-ce que avez-vous utilisé la même photo dans une application ultérieure. نكتب ليه non. نكتب ليه terminé. voilà donc la photo هي il est prête راه واجده. دونك عطاني لو سين ديال اوكي. دونك هذه لا فوتو راه موجوده. باش نزيد نتاكد بان لا فوتو ديالي راه مزيانه كما شرحت لكم في الويب سايت الاول قلت لكم عقلوا معايا على هذا اللوتي هذا اللي هو ديال الحكومه الامريكيه واخا قديم شويه باقي خدام مزيان. هذا اللوتي هذا سميتو فوتو فلتر. هاد اللوتي هذا تيليشارجيه هنايا. خصك كيفاش تيليشارجيه صعيب شويه مي نوريكم طريقه سهله باش تيليشارجيو اللي هي كالاتي. ما عندكش ادوبي غنوريك دابا واحد اللوتي اللي حسن تقدر تعوضو بادوبي فلاش بلاير لان ادوبي غادي يسد في ديسمبر 2020 يعني في شهر 12 2020. ادوبي فلاش بلاير سي فيني سي لا فان ديال ادوبي ما بقاش خدام. واي حاجه فيها فلاش غادي مات صافي مات يعني سي رومبلاسي بار دوطر شوز. دونك ديماري لوتي فوتو غنكليك على هادي غادي يعطيني واحد لو فيشي غايقول لك سي اوندوماجي مثلا نقول لي اونغيستري باغاي ماشي مشكل. هاد لو فيشي سميتو في كروبر اس دبليو اف. هاد لو فيشي هذا غادي خصني باش نقراه ما عنديش باش نقرا لان ادوبي فاصون غادي يموت وما بقاش خدام مزيان وما يتيليشارجيش لكم مزيان اللي غيخدم لكم غير في انترنت اكسبلورر يعني ما تخدمش في كروم ما تخدمش في فايرفوكس. هاد ادوبي فلاش بلاي فيه المشاكل دونك ايفيتيو باش تيليشارجيو اصلا. باش ترومبلاسيو كاين واحد لوتي اللي هو سميتو اس دبليو اف فايل بلاير. دونك تيليشارجيو هو اللينك تاعو غنخلي لكم صندوق الوصف تا هو وفي لاباج ديال المدونه. هاد لوتي هذا تيليشارجيوه من هنا داونلود ناو تيليشارجيو عادي جدا. هما تعطيه لكم هو هذه لا فوتو ديالو بحال هكذا يعطيه لكم. دونك من بعد ما تيليشارجيو هاد لوتي هذا سميتو اس دبليو اف فايل بلاير غاد انستاليو يعني دير سويفون كاي انستالاسيون نورمال. من بعد غتحلوه بحال هكذا هو هذا. دونك ملي حليت هاد اس دبليو اف
فايل بلاير، غادي نمشي لفايل، غنمشي لفايل غندير اوبن، غادي نمشي لهداك هداك اللي تيليشارجيت اللي سميتو فيكو كروبر. هاد فيك كروبر اللي لقيت في السيت ديال الحكومه الامريكيه، غادي نكليكي عليه، غندير اوفغيغ، غادي ندير بلاي وغادي تحل ليا. دونك هاد الطريقه سهله، ما تلقاوها حتى في شي منطقه. هاد الشرح هذا اللي هو سهل جدا باش تخدموا بلوتي هذا، لان ديجا الحكومه الامريكيه ها هو اللوغو ديالها، هي اللي عاطياه الناس باش يتشيكيو به. وحاجه زعما سهله ومزيانه باش تقدروا تفيريفيو في المنازل ديالكم، وما تحتاجوش دي زوتي اللي تخلصوا عليهم فلوس. يعني سي غراتوي وبالمجان. ها هو اللوغو ديال الحكومه. دونك هنايا هذا هو الكاباري كما تيبان لكم. غنختار تشوز فوتو، يعني نمشي نختار ليماج ديالي اللي خدمت اللي هي هذه. فوالا. وهنايا هاد اللوحه هذه باش تكبر ولا تصغر، دونك غادي نصغرو حنايا باش نشوفوا واش لا فوتو داخله عندي. يعني ليماج، ها هو الدائره الاولى داخل فيها ليماج، والدائره الثانيه داخل فيها لا تيت، يعني لا تيت او كومبلي. دونك لا فوتو ديالي باش نتاكد، هادشي غير باش نتاكد. من بعد ما تاكدت في السيت الاول اللي بريزونطيت، والسيت الثاني باش فيريفيت، وهذا السيت الثالث باش نعاود نفيريفي ديال الحكومه، باش نعاود نفيريفي ونبقى مرتاح. دونك ها هو مرتاح. غندير سيف فوتو، غادي نسيفيها الا بغيت. ولا كانت زايده شويه ولا هذا، راه تقدر تكروبي. ها هي كروب فوتو. ملي تتكون زايده شويه ولا ناقصه زايده بلوس، دونك تحاول تكروبيها باش تنقص منها. مثلا ندير بحال هكذا. فوالا، انا كروبيت منها شويه. ها باش نوريكم. تندير سيف فوتو، تنسيفيها يعني تنسوفغارديها في اي بلاصه بغيت. ها باش نوريكم. مي لا فوتو ديالي كان ديجا راه مقاده، يعني فيها 600 بيكسل على 600 بيكسل. دونك نتمنى نكون شرحت لكم مزيان هاد لي زوتي. نتمنى نكون فدتكم، يعني ولو باشياء بسيطه جدا باش تخدموا لا فوتو تاعكم في المنازل تاعكم. يعني عاونوا بها الاصدقاء تاعكم. هاد تقريبا الطريقات اللي شرحت لكم راه فعالين، ويعني بزاف ناس يخدموا بهم في المنازل تاعهم. فوالا. دونك غنخلي لكم كلشي في الرابط ديال المدونة. نتمنى لكم حظ موفق، وان شاء الله الا خصكم اي سؤال تقني في هذه المواضيع، حاولوا تواصلوا معايا في الانستغرام ولا في اليوتيوب عن طريق الكومنتير، تنجاوب فيه كامل تا هما. دونك كيما شفتوا اخوتي، هذه هي الطريقه الصحيحه والسريعه ديال لا فوتو، يعني بواحد ادوات سهله جدا واي واحد يقدر يمارسها. دونك نتمنى من الله بانني نكون فدتكم في هذه الطريقه هذه. حاولوا تبارطاجيوها مع جميع الناس اللي تتبغيهم في العائله تاعكم والاصدقاء تاعكم باش تعم الفائده. ولا عندكم دي كومونتير ولا دي سوجيستيون ولا اي نصيحه، خليهم لي في الكومونتير في تاع اليوتيوب، ولا شي ميساج في الانستغرام. سا مفخا بليزير زعما باش توصلوني لي كومونتير تاعكم. راه تنحاول نجاوبكم واحد بواحد. دخلتوا شفتوا لي التعليقات، راني تنجاوبكم على قدر الاستطاع. فوالا. دونك نتمنى من الله نشوفوا فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه، تحياتي.